تخيل معايا 50,000 بني آدم قاعدين في الشمس، مش مستنيين ماتش ولا حفلة عمرو دياب. لا، مش بيختلفوا، مش بيتخانقوا، مش بيسألوا عن الأسعار، كلهم باصين لقدام مستنيين حاجة واحدة بس: الدم. أهلا بيك الكولوسيوم الروماني، أشهر مبنى أثري في العالم وأكتر مكان اتقال في جملة هو احنا جايين نتفرج ولا ننسى مشاكلنا إلهاء جماعي على مستوى دولة. يعني قبل السوشيال ميديا وقبل الترند وقبل خليك في حالك كان في حل أبسط: اتفرج وانسى. نرجع لورا، روما سنة 70 ميلاديا، الإمبراطورية خارجة من حروب والشعب زهقان ومفيش فلوس والدنيا مش أحسن حاجة. الإمبراطور فيسباسيان قاعد، الشعب زعلان، الاقتصاد تعبان، الناس بتقول احنا جعانين، قدامه اختيارين: يا يصلح الاقتصاد يا يعمل شو جامد. قالك الاقتصاد ده صداع، انما الشو الناس بتحبه. الامبراطور قال طيب ايه رأيكم في شو مش شو سياسي ولا حوار مجتمعي، لا شو فيه دم وصريخ وتشجيع. الخطة كانت بسيطة: الشعب يتفرج ينسى، كله يتفرج وما تسألش. الكولوسيوم مش مبنى عادي، ده مشروع قومي، ارتفاعه حوالي 50 متر وفيه أكتر من 80 مدخل، يعني 50,000 متفرج يدخلوا ويتفرجوا ويطلعوا من غير ما حد يقول الزحمة قتلتنا. وتحت الأرض أنفاق، مصاعد، وحوش، مصارعين، يعني برودكشن فاليو اعلى من نص مسلسلات رمضان وقبل 2000 سنه. الكولوسيوم مش اتبنى عشوائي، ده متصمم يخدم فكره: المدرجات قريبه، الصوت عالي، الحركه سريعه، يعني الحماس يوصل والتفكير ما يلحقش. النجوم هنا مش مؤثرين ولا صناع محتوى، دول عبيد، أسرة، ناس حظها وحش يتدربوا سنين علشان ماتش ممكن يخلص في دقيقتين. مفيش فار، مفيش إعادة، مفيش الحكم ظالم، السلاح حقيقي والدم حقيقي والخسارة نهائية. اللي فوق عرض واللي تحت مصنع، أنفاق، غرف، مصاعد، قفص ورا قفص، مصارعين مستنيين وحيوانات جعانة وسيناريوهات جاهزة. يعني الدم مش وليد لحظة، ده متخطط له زي أي عرض ناجح: إعداد، إخراج، تنفيذ. مفيش لجنة، مفيش دستور، الجمهور يهيص، المصارع يعيش، الجمهور يزهق، خلصانة، والإمبراطور قاعد فوق بيبص على المدرجات ويقرر حسب المزاج العام. يعني استطلاع رأي، المصارع مش داخل يتشهر ولا يلم فولورز، ده داخل يا تعيش يا تموت، يتدرب سنين على امل ان الجمهور يعجب بيه. يعني حياته مرهونه بذوق الناس، لو الناس مبسوطه يعيش، لو زهقانه يتشال. شكل من اشكال الديمقراطيه، بس بتنزل دم. فاكر ان الموضوع قتال بس؟ لا يا معلم، كان عندك مصارعه، مطارده حيوانات، اعدامات علنيه، عروض تمثيليه دمويه، واحيانا يملوا الملعب ميه ويعملوا معارك بحريه. وده كله من غير كهرباء ولا صوت ولا سي جي اي، بس الدم كان كفايه. الجمهور جزء من اللعبه، بيصرخ، بيطلب دم، ويفرح لما حد يقع، بس وهو خارج يحس انه عمل حاجه. تفريغ غضب بدون تغيير واقع، يعني طاقة غضب اتصرفت في المكان الغلط. وهنا بقى نفهم اللعبة: الكولوسيوم مش ترفيه، ده سياسة مغلفة بالدم. الشعب يتفرج، يتحمس، ينسى الفقر، والإمبراطور يحكم من غير صداع. طالما الناس مشغولة مش هتسأل هو احنا رايحين على فين. مع دخول المسيحية الناس بدأت تقول كفاية دم بقى. العروض قلت، الصريخ هدي، والكولوسيوم سكت، والسلطة تفقد واحدة من أهم أدواتها. بعد كده زلازل، إهمال، سنين تعدي، بس المبنى فضل واقف شاهد إن الترفيه ممكن يبقى أداة حكم. الكولوسيوم مش مجرد آثار، ده درس سياسي متحجر، درس بيقول لما السلطة تديك عرض بدل حل، اتفرج كويس قبل ما تسقف، لأن التاريخ مش دايما بيكرر نفسه، بس دايما بيغير الديكور. أشوفكم الحلقة الجاية في شو جديد ومسرح جديد.